شو سبقوني في يوم العطش. طبي الاعزاء، نتمنى من الله العافيه قادر تكونوا بخير وعلى خير وصحه جيده في احسن الاحوال. سيرنا ان شاء الله يزيدكم بخير، دعمونا بلايك. الدوره هذه غادي دابا نتفرج في هذا السطل. اول حاجه نخوي هذا الماء، جبت واحد الشطابه حتى هي نضربو مزيان لحقاش انا غيكون تكون داك العلق تيكون هنايا. ما كتشوفوا متتبعي الاعزاء، راني كنضف هذا الشريج هذا ضرا نضفته هذا الصغير. شوفوا الماء راه نقي ما شاء الله. هذا اللي كيبان بيض راه الجير، هذا راه درنا درت لهم الجير العام تتبعي له فيا. اللي متبعني في القناه قدام راهم عارفين الا راه هذه كنديروا لها الجير باش كتقتل دوك البكتيريات الطفيليات اللي كتكون هنا. كيجيبوها الحيوانات البريه، ما كيجيو يشربوا هنايا الغزال والحلوف، جميع الحيوانات البريه اللي كتعيش في المنطقه كيجيو كيوردوا هنايا. والمعز راه هو ما شاء الله راه كان جاي. شافوني شي وحدين بداو كيصيحوا، نتمنى ما يجيوش دابا نسالي هاد مشكلة هادي يا الاخوان. رجل معز والماء هنايا هادشي خاوي، غنديهم داك العين الاخرى اللي لتحت. راني كملت هادي، راني نضفتها كما كتشوفوا. هاد المرة ما غيكفيهمش، خصني نديهم لتحت. راهم جاو نيت عطشانين بمعنى الكلمة، راه نديهم داك العين فيها الماء كتير تما غيوردو ان شاء الله. حرارة ما شاء الله، حكاية شوية الهواء واني سخون. ايه ايه ايه، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دابا ملي غيوردو إن شاء الله عاد تولي فيهم حد تشوفها عندكش. شوفوا سبحان الله العظيم، راهم محشين هاد الأكل هذا. نديهم غير بشوية، نديهم وكيرعاو حتى نوصل بهم لديك العين إن شاء الله. هاد العين هادي تبارك الله راه فيها الما كتير. هاد العين هادي اللي هنايا راه ديال العموم، كلشي كيشرب فيها الما، اللي بغا يعمر الما كيعمر الما. حتى حنا ملي كيخصنا الما راه كنعمرو، كنجيبو واحد السيتيرنا نعمرو الما وكنديو للمزرعة الفوق. عندنا واحد البير تاهو تما البلاصة فين كنحلب، راه عندنا كاين واحد البير وين فيه الماء قليل. هاد العام هذا كما كتعرفوا ما طاحش ديك الشتا كثيرة على حساب الفرصة المائية. الشجرات هنا مضاللين ان شاء الله. واحد القاطع ديال الغنم هنايا، الغنم راه باقا مقيلة. شي بحال المعز المشاغي، الشمس ما كتكثر ما تأثرش عليه نهائيا، البرد هو اللي تقضي عليه. اللهم بارك. هما راه مقفو نحل لهم باب، هاما تسمع اجري.
اللهم صل على الحبيب. المياه هنا يا خيرات ربي، الحمد لله وهذا فضل الله، جعلنا من الماء كل شيء حيا. الماء راه عنده دور كبير في الحياة ديالنا، في الحياة ديال هاد المخلوقات. شوفوا تبارك الله الماء كمبار. بسم الله، الله اعلم واش حال غيرك. هاي وارد ومزيان هاي يشبعوا ما نعرفش. هذاك الماء اللي عندنا في المزرعه ما يكفيهمش بالنسبه لهاد العطش اللي فيهم، ما يكفيهمش. هذاك الماء درت فيهم خير، جبتهم لهنا. الماز دابا راه كيشرب كتر من الاكل. الاكل دابا في الصيف راه ما كياكلش الماز بزاف. دابا في الصيف غير اللي كلاو راه كافيهم الماء، هو علاش كاينه العمه. نشرب ساعه معايا ونبغى نضحكو. ما الانسان ما يشربش ديريكت من هنا، يدير فمو واش يبدا يشرب. بدا نشربو باليد، باش لي كانت شي حاجه، شي علقه ولا شي حشره بحال هكا في الماء نشوفوها. بسم الله، الله الحمد لله، الحمد لله. مويه واش مويه، الحمد لله رب الله. ما بارد طبيعي، زين تبارك الله. قناش الإنسان هذا الماء قد شرب.